السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم دولمة محمرة مجمرة، الله الله عليها على طريقتي. نبدأ في تحضير الوصفة. عندي شوية كمية من la viande hachée واحد 300 غرام، عندي حبيبة بصل كنت قطعتها، شوية معدنوس، حبيبة بيض، زوج مغارف زيت، زوج مغارف روز، غير سمن، ملح وفلفل كحل، les épices، ملح فلفل كحل برك. عندي الخضرة تاعي كنت نقيتها وشللتها وخويتها من الداخل وشديت ملحتها. دوك نوريكم كيفاش نملحها باش طيب بنينه. شوفوا هاك ندي شوية ملح وندير الملح في الخضرة تاعي. شوفوا الفلفل نديرو داخلو، البطاطا، القرعة كيف كيف باش طيب لنا بنينه. alors هاني وريت لكم هكا، هاني كامل ملحتها. دوك نبدا في تحضير la farce. نحط كمية تاع la viande hachée تاعي، ندير البصل، شوية معدنوس، شوية رز، زوج مغارف كبار رز، وحبيبه بيض، شوية ملح وفلفل كحل. تعرفوا les épices اللي يجوا في الدولمه من غير ملح وفلفل كحل. ونحب ندير لها سنيناتو، ندير لها سنيناتو اختياري، كاين اللي يحب يدير كاين لا لا، انا de préférence يحبوها لي بالثوم. ونخلط la farce تاعي هكايا ونشد نعمر الخضرة تاعي هكايا. ولي اول مرة يدخل la chaîne تاعي ي abonner، ي partager، يدير les j'aime، commentaire باش يلحق ويضغط على زر الجرس باش يلحقوا كل جديد. هكا نعمل الخضرة تاعي كامل، واللحم اللي يبقى لي نديرو des boulettes. هاني عمرت كامل الخضرة تاعي، واللي بقى لي درتو des boulettes هكايا. من جهة الخضرة تاعي انا نقليها، من جهة نحط في كوكوطه زوج مغارف زيت، مغرفه سمن صغيرة، حبيبه بصل صغيرة كنت قطعتها ولا رحيتها ولا رابيتها، ولا انا نرحيها في ال hachoir. نحط في الكوكوطه تاعي هذاك السمن والزيت يذوبوا، ما نرمي لهم البصل يتقلى معاهم، وملح وفلفل كحل. هادو هما les épices اللي يجوا في الدولمه، من غير ملح وفلفل كحل ما كاش. بعد ما يتقلى عليه نمرق، ونرمي الحميصه ونخليها تطيب في غرضها، نغلق عليها ونخليها تطيب في غرضها. من جهة نشد الخضرة تاعي اللي فخصيتها ب la viande hachée، نروح نقليها باش طيب لي بنينه. الدولمه ساعات تجي صامطه هكايا، انا je préfère surtout ال courgettes والفلفل الحلو باش ما يطلقليش مرار. نقليهم هكا، نحمصهم في الزيت bien، يدوا لي تحميره ونحيهم. بعد ما داو هذيك التحميره والبنه نحيهم، كمل نقلي الكمية الباقية. قليت كامل الخضرة تاعي، حمرتها bien في الزيت. دوكا نحطهم في la sauce، تكون بعد ما طابت لي الحميصه نروح نحطهم كامل في la sauce، يزيدوا يشربوا هذيك la sauce، يكملوا يدوا الحريج تاع المرقه. نكمل الخضرة تاعي كامل نديرها في الكوكوطه، ونزيد ندير la boulette، les boulettes تاع la viande hachée plutôt. نحط les boulettes ونخليها واحد 10 دقائق يطيبوا. بعد ما طابوا لي كامل 10 minutes طابوا كلش. شوف كيف جات محمرة، نشبعها بشوية معدنوس وما شاء الله تجي. شوفوا طريقتي هذه انا درتها بصح ما شاء الله عن تجربه. شوف كيفاش جات محمرة وتجي بنينه ما شاء الله. طبقه ويحكي على نفسه. نتمنى نفيدكم ونتلاقى في وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.